بسم الله. اليوم نذاكر أمانة الاختبارات قريبة بعد العيد. أنا أوزاري. بسم الله نبدأ نذاكر من هنا. ويش عفون أما جو يا ابني ينفعنا بيت الجيران. انفعش بين ذاكر يما. أنا وزاري مع اختبارات بعد العيد. قال لك جنفعني لبجارنا. الناصر مثل الطير قوة سرح لهم المرق والسمبوسة. يما اسألش بالله دحين ساعة المرق والسمبوسة صايمينهم يصوموا 3 أيام ما نسوي. خلي واحد من الجهال زغلول ولا بهلول ولا كعبول. مالك فاضي بين ذاكر. يا جعفر تشتري لي كرت شبكة سري. ايجا تشتري لك كرت شبكة. استغفر يا رب سامح بي يا رب. يشتي ينتر وهو صايم. يا رب يا ابني سري ايش تتفرج حق رامز. ايش من رامز وايش من محسن. اهدا وزير اقرا لك قرآن يابا. لا لي منعك ساعة يتفرج رامز قبروا